الشكل الجامع الازرق. هذه les fruits. الجزائر معمره. صباح الخير عليكم، نهار جديد، vlog جديد. اليوم انا رايحين نحوسوا شوية ال marché. جيتكم les malls، دروك غادي نروحوا ال marché. هاد bavette كحلة تشوفيني كل يوم بها، راني شاري هاد القابسه كل يوم تبدل كل يوم. غادي نروحوا نصرفوا شوية اورو اليوم، شوية طاح ليرة، ثم نربحوا هذيك 10 ليرة ولا 5 ليرة باش ما تفطر بيها ولا قهوة بيها. نوصيكم حاجة، صرفوا غير بشوية، ما تصرفوش كاع دراهمكم. صرف على حسابكم 20 اورو، 50 اورو، 100 اورو، فاهم؟ parce que change toujours اللي راه يطيح شوية وتجي رابح. اي حاجة تشروها في ال marché اللي تقاشحوا، parce que كي يشوفوك تهضر anglais ولا عربية، شو كيشوفوك touriste يحطوك الحس، فهمني؟ donc قاشحوا قاشحوا قاشحوا. هذا راه يمد 154.8 وهذا راه يمد 155، تسمى بين صرفوا عند هذا. هنا عندهم التشينه، هيا انا شوية تاعنا بنينه ليها. هذا تاع العصير شابه، الرمان تاعهم top ورخيص، احمر احمر احمر. banane عندهم غالي، عندنا رخيص. ثاني اناناس، الكيوي عندهم moins cher. الحاجة اللي عندنا غالية عندهم رخيصة، الحاجة اللي عندنا رخيصة هنا عندهم غالية هنا. شكون عندكم une idée؟ دخلنا ال marché تاع الحومه هنا البديه، ومن بعد هذوك يزيد يكبر من هي. يبيعوا كل شيء، ها tricots de peau، sous-vêtements، صوالح تاع الصغار، الفاليزات. ها الكود، ها الكود، كاع الكود. الجزائر معمره بسلعه تركيا. هذا كنت نشري عليه tricot de peau بكري، qualité عيانه شوية. والسومه عندهم سيليمه هنا علامة. هاد الماركة هادي تاع حجابيست، الشيبانيه مسكينه نشيلها غير منها parce que انا qualité مطرطيه. يبيعوا الصبابيط، شغل هادي مدي جديدة تاع ايمينونيو. ولدكم les malls شوية la classe وكاع. دروك نوريلكم ال marché تاع كل يوم. تبغي حاجة رخيصة تاع attention، des fois هنايا ال marché تلقاه غالي على المول. كي تولي تهضر anglais وكاع يعطوك الحس. يخدموا coton qualité شابه. الماسك ولا ضروري هنا فيه كاع les couleurs، صاي ولا assorti مع الكسوة اللي تلبسها اليوم. ها في الجود، هذا اللي تحت الجود، هذا promotion تقام لكم على 250 وحده. ندور نبداو نشوفو. والله عمي تاع Squid Game خرج منا خدموه منا. هاي هذا هو ال marché، هذا السيميت، يديروا ال change، يبيعوا فيه، تشرو تاكلوا تصرفوا اللي ما عنده. هذا محل نتاع الورود، الورود الاصطناعيه، هذا spécialité تاعه غير مقص. حانوت تاع مقص. حنا تاني عندنا مارشيات، هو ما عندهمش الفوضى اللي عندنا حنا. marché كبير فيه كاع الاجناس، كاع les nationalités، بصح ما تشوفش واحد يتجابس واحد، لا منظمين. حنا ما نقدروش نديرو كيما هاك، ما مزبل حاشاكم. بيزا كي تروح مدينة تلقاهم قايسين هكا فوق الطرام طريق، حنا ما تشوفهاش كاع. حنا نتربوا والله. هذا عيطونا السوق المصري، دوك ندخلوا له. كيما هذا، ها هذا يليفري بهادي، يليفري الحوانيت، قايران، limonade، الماء. ما كاش خدمة ولا ما عنديش ولا فاهم، يخدموا. عندك هذا ثاني راه يحمل. ها على حنا قاعدين هنا مريحين غير الحرقة. الله يهدينا والله. كل واحد في هذه الدنيا اختار حاجة يديرها، كل واحد. هذا هبني، هذاك هبني باش نشري حاجة، روح اني ما نشريش. التركي يصمت عليك، يشوفك راك intéressé بدا يعيط لك، انت تروح هو يعيط لك. تكون في الدنيا كل واحد يختار حاجة يديرها في الدنيا، كل واحد. كاين اللي بغى يقرا، كاين اللي بغى يخدم، كاين اللي بغى يدير voyage، كاين المهم دير حاجة ما تقعدش قاعد وصاي. نصيحة. ودروك فهموني هذه ماشي حال فهمتينا هذه، ها les fruits وراك تعصر. شفت واحد اللي دايرينها في البلاد ماشي بزاف. هذا شي يخدم la crème. يشطحوا كاع عندهم la bonne humeur. غير هكا. التمر عندهم، هذا التمر هذا تاع السعودية وقيله عندهم التمر غالي. اللوز كل خير عندهم. ها ماشيين على طحال القهوة، عندهم القهوة تاعهم تاع الفيلتر اللي ما نبغيهاش، عندهم sacré. Bon دروك راني نبغيها ولفتها كي هي كي لاتاي تاعهم مرين. جماعة دخلنا السوق المصري، هذا le marché égyptien، يبيعوا كل حبوبه بالعام. هذا يشبه الاخر Grand Bazar اللي وريتها لكم، بصح هذا شوية صغير، فيه غير 4 خرجات منا ايمينونيو، منا ال marché، منا ال marché، وهذيك ثاني يبيعوا surtout الحلوى. عندك علام تاعهم partout ملصقين، حنا غير نصبوا في premier novembre ولا في استقلال. يموتوا على بلادهم ويبغوا يخدموا بلادهم ويبغوا اعلامهم، وان شاء الله نسقموا حنايا. قال لك باش تبيع لك تزوق، زوق تبيع. حتى التوابل شو كي مستفينهم. Can I help you, brother? Yes, I just see after. كلشي مستفين، يعني خدمتهم يديروها par amour، بحب، ماشي غير هكا كرفس. والله شوف حاجة ما تزغدش، كلشي مستف. تمرة قد الله يبارك. هذا زعفران مسافرون. انا راني كاميري بهبلوني، شري شري. اصبروا اصبروا خلينا نوري لهم بعد ساهل. انا هذا لاتاي دروك شافني كاميري قال صاحبه بعد بعد خليه كاميري. شوف هذا ما تشريش منه، شوف هذا راه يبان يابس ماشي معسل. شنو الغالي هذا؟ Parce que هذاك الغالي vraiment 1 minute. هذاك الغالي شو يشوفوك كاميري يهبلوك. هذاك الغالي بنين c'est vrai غالي بصح ما تندموش عليه. بصح هذا رخيص باين باللي شكله، parce que راه بايت صابح. غادي تهبلوا بالماكله، غادي كاع تروحوا لتركيا بالخطرة. هادو vraiment top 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 بنين، هادو يخدموا بال pistache. الصبابيط الصبابيط النعايل، هذه هي اللي عيطوا لها البلاصيطه تاع الخياطة، دشنوها في 2012. هذا مش عارف شكون هذا، sûrement يكون الجمعة راها قريب ما شريت والو، قاعد غير نصور هنا. الجمعة يبلعوا ويحلوا مور الجمعة، بالك ما تحسش كاع بلي الجمعة كيما تاع البلاد. الجمعة في البلاد كلشي نيت، هنا يخدموا normal مور الجمعة، يصلوا يعاودوا يحلوا يخدموا عادي عادي، عندهم غير السبت عشية والحد week-end. دوك نروحوا نصلوا الجمعة ونصور لكم الجامع الازرق بعدين. الجمعة قربت، عندك خلى حانوته كيما راهي غطى وراح يصلي، كاش كاع اللي يخرب كيما السعودية. هادي روح انت ديرها هنا عندنا، الله يهدينا. كاع خليو حوانتهم هكا. اوف انا طالع عقبه باش نروح نصلي، نخرج في بايزيد. الناس راهي تصلي. او ما جبت زربيه تاعي تاع الطلاب العمي سيدي قبل كوفيد. دوك حنا سيولا ربي كتبنا نصلوا في الجامع الازرق. نصلي هادو راهم يديروا كاميرا. شكون هذا؟ يبغى يتوضا هنا. La police تاعهم بالعواد اخويا. صوروا normal. الجامع الازرق وهنا الناس قاعد تصور هنايا، اللي رايح اسطنبول يبغى يصور هنايا مع المغرب يجي شابه. ما شاء الله لحقت مع الاذان الزوج، راه في ترميم ال mosquée bleue الجامع الازرق. ما شاء الله هادو اللي كيفي اللي ما عندهم زربيه دوك نصلوا لتحت. ما شاء الله راهم يصلوا برا parce que راه في ترميم. اشوفوا لي بلاصة بالعمي خلينا نصلي. الحمد لله كملنا صلينا جمعة. كما قلت لكم الجامع راه في ترميم، لم استطع الدخول واخذ صور. Normalement يحلوا الزوج touristes. دوك ناكل maïs ونعاود نولي باش نصور لكم. السلام عليكم. عليكم السلام. 5 lira. Buyurun. تدي الهمبل الهمبل. مليح. ها الشكر ديالي. صراحة الشمس بنين. على ماني في شهر تقريبا مازال ماني نستبن، مازال ما راني نشم. بصح بنين باين بلي بنين. دوك نديرو la chaîne وندخلو يا جماعة. بسم الله. شعور غريب عندما تدخل. من الاسف راهم يعملوا ترميم، ما نقدروش نشوفوا كل الجامع. اي اي للاسف. هنا نساء، هنا نساء يصلوا وهنا الرجال. حاشاكم. هادو مواقيت الصلاة. هذا اللي كنت نحوس عليه شحال طويل، للاسف راه في الترميم. هذا ال guide تاعهم، هذا voyage organisé باين. وهنا اللي يصلوا يدخلوا، ما يدخلوش النساء وال touristes. جماعة هذا الجامع كبير، بصح من راه فيه ترميم بلعوا باش يسكبوه. تما مقديت لهم ركلوا شوية وصاي خمر والو. انا حسيت راه مبلع كل. واحد شريت عليه عرضني فطور هاد الكفتة، والله لا ما شاء الله عليه، غير مانيش نستبن. بسم الله. هذا الجامع مبني في 1491 في وقت العثمانيين. هذول شباب دخلت على الجامع الازرق وايا صوفيا، la police partout، l'armée. هادشي نهار اللي داروا هنا attentat كانت دعوه risquée، وحد الان راهم يخافوا كش ما يديروا الجامع الازرق ولا sécurité. جماعة رحت وليت باش نكاميري لكم في الليل. هنا المغرب راهي، شوفوا ايا صوفيا كيفاش شابه في الليل. هذه ولات جامع، هذه واحد العامين كي جيت ما كانتش كاينه جامع، كانت كنيسة normale musée. شوفوا الدعوة كي شابه في الليل، الناس قاعدة تاكل تريح تصور ما شاء الله. يبغوا بلادهم، يبغوا يسقموا بلادهم. حنا لا، حنا نبغوا ما نهضرش خير. وهاد الجنان هذا ما كاينش يطلع يهرس ولا يقايس ولا يعفس فوقه، ما كاينش اللي يخرب، كلشي نقي كلشي شباب. كاين الامن sécurité. حاجة ثانية ما عندهمش العقلية تاع يفسدوا بلادهم، لا يزيد حاجة اضافية لبلاده ماشي يفسد بلاده. شوفوا هذيك الشابة ما شاء الله. الشعب التركي شعب ما يضحكش، اش باين نقول لكم، جايين مبلعين شوية هما هكا de nature. لكن الحاجة اللي تعجبني فيهم ان الشعب واعي، ماشي كيف حنا ماشي واعيين. يعني هنا تلقى واحد صغير تلقاه واعي، تقيس حاجة يقول لك من الفوق ما يقيسوش برا. حنا ما عندناش هاد العقلية malheureusement، حنا حنان عليهم ما عندناش، حنا ماشي واعيين. بالتالي هاري هذا هو عشايا تاع اليوم، عليها ونختم ال vlog. حوس بيكم غاية، قلشتكم، حوسنا السوق ال marché، حوسنا جامع ازرق من la mosquée bleue. هذه هي وهذا هو، قلشتكم شوية، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. نتلاقاو في ال vlog. الجاي ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، bye.